السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا اليوم وصفتنا بثواب وبفضل العباس وقربه لله تعالى. هواي وصوني على علاج حصى الكلى، جربت هواي علاجات ما فادك العلاج. استخدم هذه الوصفة، راح تدعي لي ان شاء الله. طبعا وصفة مجربة وما تنطي مجانا، بس هذه بثواب اهل البيت عليهم السلام. اكثر حيوان بالدنيا او اكثر حيوان هو اللي ياكل حصى هو الحيوان الطيور والدجاج. فاقوى علاج مجرب من خلال الطب التكميلي والطب البديل وعن تجربتنا الخاصة انه علاج القونصه اللي موجودة بداخل حوصله الدجاجة. طبعا حوصله الدجاجة متوفرة بالسوق، تقدر تجيب كمية معينة. خلي نفرض الكمية اللي طلعت 10 غرام، القونصه تصير بداخل الحصى مال بداخل حوصله الدجاجة، تصير غشاء اصفر. تجيب كمية تطحنها، تيبسها يوم كامل، تطحنها powder بقد الكمية اللي راح تطلع، اللي يصير عندك خلينا نقول 20 غرام. بقد الكمية تجيب عشبه اسمها نيني 100، راح اكتبها بالصفحه مال شاشة. عشبه نيني 100، النسب متساوية، قونصه مع عشبه النيني 100، تطحنها سويه، تسويهن كبسول، كل 3 ساعات كبسولة. خلال اسبوع ان شاء الله راح تنتهي كل الحصى وتنتهي كل مشاكل الكلية. من اول يومين 3 ايام راح تختفي تماما ان شاء الله. هذا العلاج ينباع باغلى الاثمان، لكم مجانا بثواب الامام الحسين.